عليك اهي. طيب ماشي. والله المركب ان شاء الله يظهر قدام. انا بفكر انا عايز ينزل شويه، لو نزل 10 سم كمان ده يبقى اقل اسامه وعبد حسن. احنا ماشيين دلوقتي نص بسرعه وتقريبا عاملين 8 عضو. ان شاء الله ربنا يسهل ننزل كمان شويه الفوقين دول هنحقق السرعه اللي احنا عايزينها. ونكمل بقى. انا شايف بص احنا دلوقتي بنستعرض الحمد لله البحر ده زي ما هو الحمد لله. احنا بنلف في البحر مش طويل ولا ايه؟ احنا دلوقتي في بحر مش طويل. لو لفينا شويه على الشمال المراكب احنا في بحر دلوقتي. وعقارات اهي. شايفين اهو نرجع بقى طن شويه. حبيت ننزله في البحر مخصوص عشان انا ليا هدف في دماغي. انا هوريك الجواز اللي هو بيجرب انا عارف انا الجواز اللي فيه الشغل ده ما فيهوش لا جول ولا فيه اي حاجه، فاحنا حابين نجرب ونركب في البحر لان تصميمه جميل. الله اكبر بسم الله ما شاء الله يعني. اللي عايز بقى التصميم ده مش انا اوريك الجواز. انا شفت انا عارف اجرب انا عارف يعني لو كنت عايز تجرب بقى. عايز تورطه من هنا عشان اعمل لك المنظر السريع او يعمل يحط نفسك كده وانت اكيد اتغرق ميه دلوقتي. عايز بقى لا يعني دي اصلا عندك كده لا مش يبقى نعمل حاجات اللي احنا عملناها كده. مش عايز الموضوع ده يتكرر بتاع لا ليه بقى السبب؟ انا داخل بطلت بنزين، بطلت على البنزين، بطلت الرصاص ده في الارض راح مبطله فشرقت مني مش اكتر ولا اقل. لكن انت في البحر هناك صحيح عايزين نجرب بقى السر. دور ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. دور شد جامد شد ايديك. لا شد يلا يا معفن. يلا سيب ليه؟ تمام كده كده ولا لا ده حلو قوي كده. بص على الناس